شو هالشوب هذا؟ ليش انا جيت من هالطريق؟ ما معقول من العجقه. بدك تطول بالك عباس. قرب يا حبيبي قرب. عباس ليه عم بتعيط؟ لك يا عادل خلصني بقى. عادل مد ايدك، مد ايدك خيي. ايه؟ مد ايدك، مد ايدك عالدول. كيف؟ لك مد ايدك. هي شو عملتوا لي عادل؟ عم تقول لي مد ايدك عباس. الله لا يوفقك، عم لك مد ايدك لبرا، مش على وشي، مش على وشي يا عادل، مش على وشي، مش على وشي. لازم فيني خويت. مش السير اللي ما عم يوقف السير، اللي بدنا عجقة سير.